السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم فيديو عن لعبة هاي بلاي كرافت. هاي لعبة جديدة ونزلناها وعملنا فيها نفق حلو، يعني فرجيكم كيف. فهي فعملنا هون نفق فندوس عليها لأنه بتطلع منها. خلاص نطلع عليها، استنى نعملها، هي خدنا عليها مثل ما انتم شايفين النفق. هذا النفق ما عجبنا، حطينا فيه مي، سدينا فيه مي، عرفتوا؟ يعني شوف ما عجبني، يعني ما حلو كتير بشع. هي حطيت هون شموع، يا هون شموع، بس هذاك النفق حاطط فيه شموع أكتر وتلفزيون مثل ما انتم شايفين. طلعنا من المي. بفرجيكم النفق التاني اللي عمله حلو أكتر من هاد. هنا مثلا بنزل هون سبايدر مان، حلو هاللعبة. هون بنزل سبايدر مان، لا احطهم بحجة. هي سبايدر مان، شريت انا واحد منه. هي هم بعلق الاشياء فخ. في هنا هذا التلفزيون حاطه عشان اعرف وين نفق. شفتوا؟ هي هذا هو النفق اللي انا عملته، حلو بس حلو. نفتح الباب، نضل هيك نشوفه. سلام عليكم. هي حلو كتير، بيجنن. هلا المحل ما بنام، يا هون بنام وهون بفيق، وهون بطفينا أطفي الشموع وأعمل كل شي. ها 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 ها. بس أنا أحب هذا خليهن ضوين. شو المقعد؟ بنعمل كل شي، بنعمل كل شي في هاي اللعبة. وفينا هذا ضويه وأطفيه، هذا هاد شايفينه، هاد هذا بطفيه هيك وبضويه. طيب بحدد لي وين مقر هذا. ها شوفوا، بس أنا أحفر هاي. شوفوا، شفتوا؟ حدد لي إياها. هون نزلنا سبايدر مان، لازم هاد قيمة، لازم يضل هون. ف حلو هاللعبة. وين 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 هاد؟ لا لا هاد. هي حطينا عنه من جاب الحطة نحن. ونشوف الغرفة. بس بدي أعمل له فخ لسبايدر مان هذا، لأنه بتجول لي هون. إيه طلعنا طلعنا طلعنا، انزل انزل. هذا سبايدر مان. شوي نسبقه، نحطه الفخ. نزل فيه. لسه نسكر الفخ، لسه ننزل هيك. بس نسكر هون الفخ هون. بس ما بعرف كيف أسكر يعني. وين التلفزيون؟ وين التلفزيون؟ قدام. وما أخذنا منه على فكرة. وين التلفزيون؟ وين التلفزيون؟ يا شايفين هاي؟ هاي تدل وين يعني المحل. نمشي يعني هو نطلع هيك شوي، نمشي هيك يعني عم بدلني من ورا وراي. وين التلفزيون؟ هون التلفزيون، هون مكان، هون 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 هون. وين الشاطئ البحر؟ متعود من الشاطئ. أيوة هي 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 هي، شايفينه؟ هذا هو. طلعنا سبايدر مان من هون. ف هاي انا بحب اطفيهم. هاي شفتوها، هاي علمنا وين محل. هاي الغرفة بعدني عم بعمل عليها. بعمل عليها بعدني، بخلص بعدين. لأنه هسه خلصة راح أجيكم إياها. سكر الباب. شوفوها ما فرجتكم إياها. هاي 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 فرجتكم إياها. هاي حلوة، هاي كتير. يا شوفوا كيف بتصير هاي. بس أضويها هي بس أعطيها تكون خفيفة. عرفتوا؟ راح أضويها هون. عملت زهور ورا الكرسي ومن بعد عملت زهور تاني. فنحط هذا. لا استنى نحنا. فنحط هذا وهذا وهذا. نحط أول واحد، تاني واحد، نحط كمان هاي هاي وهاي. ونحط كمان من هاي الجهة. نحط هاي هاي وهاي، وبعدين بنحط بنحط هاي وهاي وهاي. لا حلو المحل. شوف بس هاي النفق من هون راح نكبر شوي. شفتوا؟ ننزل من هون راح أكبر شوي عشان نطلع، ننزل دغري. أكبر هيك شوي يطلع هيك أوسع لفوق. أمسك الباب. خلينا نطلع. نطلع ونشوف. طبعا رح نروح على النفق اللي حطينا فيه مي، رح نجرب نسكره. شو هذا؟ أنا عملته؟ كيف هيك صار؟ عملته أنا. هذا أنا عملته. نلعب لهون، فممكن هيك كان عمل أونلاين إنسان. نطلع. وين التاني؟ نطلع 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 نطلع. إيه، بنصحكم نصيحة، إذا مثلا عملتوا حفرة ما كان في عندكم إنترنت فيها اللعبة، بتروح الحفرة بترجعوا بدك تعيدوها. بنصحكم تعملوها هيك إنترنت عشان ما تتعبوا حالكم. ف إن شاء الله عجبكم الفيديو.